نظمت اللجنة الوطنية للبيئة والشبيبة الاتحادية بشراكة مع الكتاب الإقليمي بمراكش تحت إشراف المكتب السياسي للاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية بحضور الكاتب الأول إدريس الشقر يوما دراسيا حول المناخ وقضايا البيئة بمشاركة مجموعة من الخبراء والباحثين وفاعلين ووطنيين في المجتمع المدني، وذلك بعد زوال يوم الأحد 3 يوليوز 2016 بقاعة البلدية بشارع محمد السادس بمراكش. وقد كان من أبرز ما عرفته الجلسة الافتتاحية لهذا اليوم الدراسي الكلمة التي ألقاها إدريس الشقر بالمناسبة، حيث كانت كالتالي: الحاضرين الحاضرات في هذا اللقاء الذي يجب أن نهنئ بادئة بدء اللجنة الوطنية التي استمعت في هذا الأمر، ونهنئ على رأسها أنا ملحمد العراقي والأخوات والإخوة الأعضاء اللي استطاعوا بعد وقت قصير أن يهيكلوا هذه اللجنة وأن يحددوا لها برنامجا تم عقده علينا، وأن يدخلوا في تنفيذ هذا البرنامج. الشكر موصول كذلك لكل الذين سيساهمون معنا من خبيرات وخبراء، وإلى الإخوة في الكتابة والأخوات في الكتابة الإقليمية بمراكش، وإلى شبيبتنا الاتحادية على عقدهم جميعا لهذا اليوم الدراسي هذه الأيام المباركة الأخيرة من رمضان. نحن نستشرف العيد ديال الفطر قريب، فلا يسعني مرة أخرى إلا أن أتقدم لكم بالتهنئة جميعا، آملا أن تقضوا هذه الأيام وأن تصلوا إن شاء الله عيد الفطر وأنتم في أحسن حال وبلادنا في أحسن حال. أنا أعتبر أولا كان بودي كما قررت مع ذلك مع اللجنة المنظمة أن أحضر جلسات جميعها وأن أنصت، وإذا كان لي من تعقيب سيكون في آخر هذه الجلسات. هذا كان طلبي، لكن طارئة فضلت عليا باش نرجع اليوم كذلك، لأن الالتزامات فرضت اليوم فرضت في آخر لحظة، والتزامات بكرة صبيحة يوم الغد الساعة 9 صباحا. فمن نقول أن هذا اليوم الدراسي تصف حدثين مهمين يتعلقان به، وبالتالي لا بد من أن يبدو الاتحاد الاشتراكي بدوره فيه. اليوم الدراسي غني كما رأيت، لأن قد الدور فيه الشأن الداخلي الحزبي في علاقته بالمناخ، في علاقته بالبيئة، قد الدور في علاقة اليسار والاشتراكي بالبيئة، ثم غادي الدور بالحق في بيئة نظيفة للارتباط بالحق في الحياة والارتباط بالحقوق والحريات العامة، حقوق الإنسان والتغييرات المناخية. كذلك غادي الدور في قضايا لها ارتباطات بالإنتاج والاستهلاك ديال هذه الأنماط المتعلقة كذلك بالبيئة. لذلك أخواتي وإخواني باش ما نطولش عليكم فيما يتعلق بهذه المواد، قلت إنكم تعقدون هذا اليوم الدراسي وبلادنا تتحضر أولا للكوب 2، وفي نفس الوقت تعيش حدثين مهمين، حتى لا يستمر ذلك الخلط والتضليل اللي مع كامل الأسف أصبح هو العملة ديال البعض
لا بد أن نقدم التوضيحات الضرورية في هذا الشأن. الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية باعتبار انتمائه الأممي إلى الاشتراكية فهو حامل أولا لهذه القيم، ومن ضمن هذه القيم موضوع البيئة والحق في الحياة والحق في بيئة سليمة. لا بد أن يتذكر المغاربة المجهودات الكبرى التي قامت بها الأطر الاتحادية في وزارة البيئة، ولا بد أن يتذكر المغاربة المجهودات التي بذلتها الأطر الاتحادية من أجل لا عقد هذا المؤتمر ولا من أجل إيجاد قواعد قانونية كانت هي الأولى في تاريخ بلادنا. راه أولى القواعد في القانون المتعلقة بهذا القطاع البيئة إذا حيدنا بعض النصوص المتفرقة في هذا المجال أو ذاك كانت بمبادرة الاتحاد الشعبي. بل سأذكر بأن حتى من وقع عرقلت هذه النصوص داخل الحكومة، حتى لما وقعت عرقلة هذه النصوص وطال أمد هذه الأمانة العامة للحكومة، تعاوننا مع الأطر الاتحادية في الوزارة وقتها، وتعاون الفريق الاشتراكي مع الأطر الاتحادية ووضعنا هذه النصوص كمقترحات قوانين. وضعت كمقترحات قوانين ماشي كمشاريع قوانين واردة من طرف الحكومة في بدايتها، وتفاعلت مع الحكومة انطلاقا من الدور الذي لعبه إخواننا كذلك. إذن فمن القيام ديال الحرية والعدالة والمساواة، وإذا كنا مثلا فيما يتعلق بالمساواة وضعين قضية المرأة في صلب مشروعنا السياسي، فيمكن نقول بكل مسؤولية أن البيئة كذلك تقع في صلب برنامجنا ومشروعنا السياسي بنفس الأهمية التي نوليها لقضايا المرأة. هذا هو الاتحاد الشعبي. المغاربة تعيشون العائلات ديالنا المغربية. أنا فوجئت وسط أسرنا كاين نساء مشات تتخطى بحال شي عملة صعبة هذه غادي تنقادر، مشاو تيتقداو الناس الميكا للحفاظ عليها، عز الطلب على الميكا عوض النقدية عليها. هؤلاء ما فكروش في هذه الآثار المدمرة. هذا اللي تيخرج يشد السمك، واش عطيتيه جواب في غادي ندير ديك السمك ديالو، وهذا تيمشي يشري مواد مختلفة لدى المتاجر، واش غادي يدير معاه؟ يعني ولا يمكن بالعقوبات الزجرية وحدها تغيير المنكر. لا يمكن بالعقوبات الزجرية. كان من الضروري أن تكون هناك مصاحبة وأن تكون هناك تحذيرات. مع كامل الأسف فأنا وكيل واشتغل وانتكك مع التنسيقية ديال المتضررين من هذه القرارات، وعلمنا أن جلالة الملك احتاج تحضير حتى فرق ديال أن التحول يتم بأسرع ما يمكن. أعطى تعليماته بضرورة أن تكون المصاحبة والمصاحبة حتى المالية لهذا المشروع. ومع كامل الأسف احنا عدم جدية الحكومة نخشى على هذه المساعدات أنها عاوتاني تعرف طريق غير الطريق الصحيح وما توصلش لأصحابها من أجل نخشى عليها، لأنه احنا عارفين
أنه إذا كان جزء من القطاع مهيكل ومعروف، الجزء الثاني من القطاع هذا المهيكل تعرفه كل العمال والولاة وسلطات إدارة التراث الوطني المحلية والجهوية، وكان عليه أن يمنحوا أو أن يعطوا الأرقام الحقيقية. إذا تتعقد هذا اليوم الدراسي في هذا اليوم، ويجب أن نكون واضحين ومبلغين بأن الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية إذ ينخرط في برنامج زيرونيكا يؤكد أنه سيدافع وبقوة عن حقوق ومطالب الفئات اللي كانت تتمعش واللي تورطت من خارج، اللي تورطت في حروب، تورطت في سلفات، تورطت في الحدث الثاني انه في الوقت اللي تسمعوا في نشرات الاخبار العماله الفلانيه جمعت 7 طن، والولايه الفلانيه جمعت 11 طن وسيتم محققها. فهذا الوقت جاب الطوفي 250,000 طن ديال النفايات، ولأننا ما تنبيوش مواقفنا على الاحتمال وعلى الإشاعات، انتظرنا أن تقدم هذه الحكومة بيانا في الموضوع. وطال انتظار المغاربة. صوروا هذه الأطنان، تعرفوا الطريقة ديال التعبئة الشرعي، صوروا عندما تفككوا ثقوب الهواء ماشي غادي يرجع المغرب ديال الميكا، غادي يولي مليار ميكا، غادي يولي داك الشيء المطلوب ديال النفايات اكثر من لأنها تتعرفوا باش تنقل في البر وكذا جاءت الدخول، وهذا تيهضروا على 7 8 في هذا الإقليم و3 جيب لنا هذا الأطنان في باطون 250 طن ديال هذه المصيبة. فلا يطلع، احنا حاولنا نشوفوا من المصادر وشنا جوجل وبحثنا من المصدر منين جا هادشي فعلا الحفاوة والاستقبال. ندعو الحكومة بشكل واضح وماشي داك الجواب اللي تيحمل معاني، ندعوها باش تقدم للمغاربة كل البيانات المتعلقة بهذا الموضوع. إذا ثم تتعلق اليوم الدراسي كما قلت في إطار هذين الحدثين، وفي إطار الحدث الأهم هو استقبال بلادنا للكتلة. استقبال بلادنا للكتلة ما فيش الجانب المناخي والبيئي رغم أهميته وأساسه، ولكن فيه كذلك تسويق هذا البلد الذي تميز بعد ما عرفته منطقة جنوب البحر الأبيض المتوسط، تميز هذا الاستثناء في تدبير الأمور، تكون محطة كذلك دولية هامة في مدينة مراكش، في هذه المدينة. ولذلك احنا حريصين من موقعنا في المعارضة باش نأكدوا الدعم ديالنا والمساندة المطلقة في كل ما يتعلق بالتحضير لهذه الدورة 22 مراكش. في هذه الإطار نطلب من الإخوان اللجنة الوطنية باش يحضروا كما أعلنتم عنه في البرنامج، لأن غتحضر أحزاب وغتحضر تنظيمات المجتمع المدني باش يحضروا المساهمة ديال الاشتراكي ديال المغرب باش نشوفوا الاشتراكي في العالم، لأنهم هما الدعامة الأساسية ديالنا فيما يتعلق بهذه القضية البيئة، وهما الرفاق اللي يمكن تشتركوا معهم في نفس القيمة. وعليه لا بد من التحضير ولا بد
أن نسجل هنا بكل أسف أن الحكومة باطلة واخذة شغلها بالجدية المطلوبة، وأن ما نراه اليوم من تحرك في المجتمع المدني وفي المجتمع الحقوقي وفي الفعاليات السياسية اليسارية لربما أقوى مما تقوم به الحكومة إلى حين بعض الصور البروتوكولية ديال الوزيرة المكلفة بالقطاع. لم نسمع يوما من رئيس الحكومة حديثا في الموضوع، ولم نسمع يوما مع مجالس الحكومة ما تقوم به من أجل هذا الهدف النبيل. ولذلك هي مناسبة كذلك لندق ناقوس الخطر ونقول للحكومة باش تعطي هذا الحدث القيمة الحقيقية ديالو، خاصة في علاقته مع مدينة مراكش وأبناء مراكش والفعاليات المتواجدة في مراكش.